فلفل تيفي سلام وسناي أبكلو كرناعة عالم بمخوان مدبات فلفل تيفي تكاتاتلو كبرانن كما يتخونا نلومون كم تلمود زتفلالي مدبات حزنا متئنا لنا اتوم مدبات انتاي مسلو حبيرنا نكاتاتل كبرانن كم اون دكريمي سابسكرايب بمهرام أبالات بيتسب فلفل تيفي خطكونو داقي مبتحتنا يعدم مبارنا بتي أدالينا يزلنا مدبات انتاي مسل حبيرنا نكاتاتل كبرانن زينا عرفتي ليك باباس ابونو بيتروس أبال قدس سينادوس ناي أرثوذكس توحيدو بيت كريستيان زهاجر إرترا ليك باباس هاجر سبكت ماكلن زخونه بوصو ابونا بيتروس نبيت كريستيانو من حزبو من هاجرو من دغيمه كعرف كيبولو بتغاتن فقرن دحر مغلغالوم بزحدروم حمام ابوشت هاجر زدلي صعو حكمنا ورديت كغبرلوم دحر مصناح إسرائيل كاتيت 2026 أما بل 86 عامة عدميهم أب هوسبيتال بسلام عرفهم اللو قدس سينودوس أرثوذكس توحيدو بيت كريستيان إرترا بعرفتي بوصو أبونو بيتروس تسمع مرير حزن انداغلص وقعوي صلوتن فتحاتن قداسين سنبت ساعات شومون تنغو ابرئس ادبارات دبر ጽዮን ቅድስት ማርያም አስመራ መስተፈጸመ ስነ ስርዓት ቀብሮም አብ ገዳም ቅድስት ድንግል ማርያም ደብረ ሲና ልክዕ ፍርቅ መዓልቲ ክፍጸምዩ ወጋዊ ስነ ስርዓት ሐዘን ምን ባርከታምን ዓርብን ቀዳምንካ ኣብ ማእከላይ ቤት ጽሕፈት መንበሪ ፓትርያርክ ክፍጸምዩ ልዑል እግዚአብሔር ዘጸናንዕ መንፈሱ ይልአኽልና ምንጭን ሓበሬታን ቤት ጽሕፈት ቅዱስ ሲኖዶስ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ቤተክርስቲያን ዘሃገረ ኤርትራ زينا دبلوماسي إرتران شودنن على إسرائيل كاتيت 2026 فتصامي قدات إمباسي هاجر إرترا أب شودن أوتو محمد علي محمد سعيد نتنقاسقاسيت أمباسادر شودن أب إرترا منستر جاني أولسن أبيت صحفوتو تقبلو نغلتي أوي زمدنا سلامن ستان زوبانا الزراري بوا كم زفلت أورحي تحساس بمنستر قدات وصاي شودن استمرحل لأخ منقستي شودن أب إرترا نايكلت معلتات عدت مكيادو يذكر كابزي بمقصالون كبرانن تخاتلتي زينا دبلوماساون لمعتاون نطفتات أمباسادر إرترا أب هاجر إيطاليا دكتور فسحاتين بيتروس أباردونين إيطاليا أبستخايد سمينار أقوا فارم تساتيفو سفيح مجلتي هيبو أبتي استخايد سمينار بزعبة هبتام زخونة أجاتات بحرن هبتا عسان كم أون موحاس فريات مجبتاتنا حرشاون نطفتاتنا زاتكورة سفيح مجلتي أقريبو زي أكل نايتي أباردوني فيري استخايد أهجراوي مرئت نجدي أقوا فارم كوينو مستقل نجدي إيطاليا آيس بمتحببار استدالو سفيح زاتيو أبززت هذي أبصلاتات عسان حرشاوي مجبي إرتران نزلوا عدلات نجدي أقولي بمجلات نعلم لخوين قدسات أب مهرتي عسان قتال نتزلوا مسرح مجفاف عسان كم أون تزامرتي إندستريات أم معبال زبلو زتيوم كابزي بمقصالون استفلاليو حصرتي حبريتانا بخم كبل رواندا 6,000 تكالات هايمانوت تعاطيوم منغست رواندا لعلي 6,000 بيت كريستيانات كم اون مسجدات عاطي الله بمبال مغلطي اوطيا منغست رواندا ابتي اوطي وزلو زخونه سب مرحي هايمانوت وي غواسا كخون انت دلي انت وحده كاب كولجات سنه ملكوت استمرقلو ناي مجمريا دغري كقرب يحتت منغست رواندا وسيخو ابز غلصو بمخنيات هايمانوت نتي دخا حزبي سغو وديوم كساب عطمو زترف كمطو وي كغصو اينه فقدينا خبل بريزيدنت رواندا بال كغامه تزاريبو كاميرون أبزرزر هجرات أفريقيا بممحدار بريزيدنت حبرات منقسات أمريكا دونالد ترامب زتسوقو زيغاتات سالسي هجر تتنبير الله كاب حبرات منقسات أمريكا نقلا استسوقو زيغاتات ناي كاميرون حزاءات يلا إزرما مستي قديمو استخايدة مسقوك سدتنياتات شعات سدتنياتات كاب زلأخو أبسو مناتهم دحري مصنحيو زوم كاب أمريكا استسوقو سدتنياتات أب كاميرون ون ناي ما أسرتي يقاطمهم كم زولو تحبيرو نزيزك قلعو 4 غازيطنياتات بزعبات مسقوك صبصاب دحري مهابهم أب تحت قيداتيوم يركبو كاميرون حجون مس دبوب سودان رواندا غانا اوغاندا استوانن اكواتوريال جنن بخمس زامسله مستراو سممعات تصمبير الله صبصبات سينيت امريكا كم زملكتو اسات 300 سدتنياتات نمسغوق 4 مليون دولار كم زوصي يغمت ازرما هاغر استواني اسات 5.1 مليون دولار تقبل الله كاميرون اتناي موداتا ابز حج وان زكاير زلو مسغوق سدتنياتات كاب حبرات منقسات امريكا ناي موداتا تساتافيت كوينا تركب بريزيدنت حبرات منقسات أمريكا دونالد ترامب أبلعلي إيران وتهدراو سقومتي بزعبا موساد وي ناب حدش سممع مبصح أوشتي 10 معلتات وسانة كم زم حلالف قليت يركب بريزيدنت ترامب أبزهبو مقلت إيران نيكولير كتونن كوتو أين فكرن زبالة ترامب إيران نتناي سلام تعوعيت انت زي تقبلاتو حماق نقرات كسعبيهم كبلون ترير متنقاتا هيبو اللو نزي سعبون زوطة توساق حبريتا اللو دقيمون بريزيدنت ترامب نيران مريتشا هيبوا يركب إركا مهاب ويدما كوينات
ፕሬዚደንት ዶናልድ ትራምፕ ንመንግስቲ ኢራን ጽኑዕ መጠንቀቕታ በመሃብ ኣሞንጎ በሰላማዊ መንገዲ ኢድ መሃብን ወይ ድማ በወታደራዊ ስጉምቲ ኩናት ሓደ ክትመርጽ ኣፍሊጡ እቲ ዝተውሃበ መግለጺ ድሕርቲ ኣብ ማእከላይ ምብራቕ እንዳገደደ ዝኸይድ ዘሎ ወታደራዊ ምንቅስቓሳትን ወጥረታትን ዝመጸ ኮይኑ ምምሕዳር ትራምፕ ንኢራን ካብቲ ትገብሮ ዘላ ንጥፈታት ክትቁጠብን ናብ ስምምዕ ክትመጽን ዝለዓለ ጸቕጢ ይገብር ኣሎ ፕሬዚደንት ትራምፕ ነዚ መልእኽቲ ዘመሓላለፈ ኣሜሪካ ኣብቲ ዞባ ዘለዋ ወታደራዊ ዓቕሚ እንዳወሰኸት ኣብ ትርከበሉ ዘላ እዋን ምዃኑ ተገሊጹ ምንጪ ናቕፋ ፕረስ እዚ ከምዚ ኢሉ እንዳሃለዎ እውን መንግስቲ ኢራን ሓድሽ መጠንቀቕታ ኣውፂኡ ይርከብ ኢራን ነቲ ሓሙሻይ ክፋል ነዳዲ ናይ ዓለምና ዝሓልፈሉ መጻበቦ ሆርሞዝ ክትዓጽዎ ምዃና ኣፍሊጣ ኢራን ብላዕለዋይ መሪሕነት ትእዛዝ እንተተዋሂብዋ ነቲ ሓደ ካብ ኣገደስቲ መስመራት ነዳዲ ዓለም ዝኾነ መጻበቦ ሆርሞዝ ክትዓጽዎ ከም እትኽእል ሓያል መጠንቀቕታ ሂባ ትርከብ ኣዛዚ ሓይሊ ባሕሪ እስላማዊ ሰውራ ሓለውቲ IRGC ኣድሚራል ዓሊሬዛ ታንስሪግ ሓይልታት ባሕሪ ኢራን ነቲ ስትራቴጂካዊ መንገዲ ማይ ንምዕጻው ሙሉእ ብሙሉእ ድልዋት ምዃኖም ገሊጹ ምስ መንግስቲ ኢራን ርክብ ዘለዋ ትካል ዜና ታስኒም ከም ዝሓበረቶ ታክሲኔር እቲ ናይ መወዳእታ ውሳነ ካብ ላዕለዎት መሪሕነት እቲ ሃገር ዝተመርኮሰ ምዃኑ ገሊጹ ይኹን እምበር ትእዛዝ እንተተዋሂቡ እቲ ሰራዊት ብቕጽበት ስጉምቲ ክወስድ ድልው ከም ዘለውን ኣገንዚቡ እዚ ምፍርራሕ እዚ ዝመጸ ኣብቲ ዞባ ወታደራዊ ልምምድ ኣብ ዝካየደሉ ዘሎ እዋን ኮይኑ ኣብቲ እዋን ገለ ክፋል ናይቲ መጻበቦ ንሒደት ሰዓታት ተዓጺሙ እምባሩ ኣብቲ ዞባ ዘሎ ወጥሪ ከም ዝለዓል ገይርዎ ኣሎ መጻበቦ ሆርሞዝ ንዓለም ለኻዊ ጸዓት ወሳኒ ህይወት መስመር እዩ ኣስታት 20 ሚእታዊት ካብ ነዳዲ ዓለምን ዳርጋ 30 ሚእታዊት ፈሳሲ ባህርያዊ ጋዝን በዚ ጸቢብ መንገዲ እዩ ዝሓልፍ ዝኾነ ይኹን ምቁራጽ ወይ ምዕጻው ዓለም ለኻዊ ዋጋ ጸዓት ንኽንህር ቁጥባዊ ዘይርጉእነትን ከቢድ ጂኦፖለቲካዊ ውጥረታትን ክፈጥር ይኽእል እዩ ካብዚ ብምቕጻሉን ኩብራንን ተኸታተልቲ ፌደራላዊ መንግስቲ ሶማል ምስ ዝተፈላለየ ሃገራት ዝፍጽሞ ዘሎ ወተሃደራዊ ስምምዓት ካብ ዝሓለፈ ውሕዳት ኣዋርሓት ሒዙ ብዝለዓለ ቁጽሪ ክውስኽ ድሕሪ ምጅማሩ ፖለቲካዊ ወጥሪ ዞባ ቀርኒ ኣፍሪቃ ናብ ሓድሽ ምዕራፍ ከም ዝተበጽሐ ተገሊጹ ሶማል ምስ ቱርኪ ግብጺ ቀጠር ኤርትራን ካልኦት 18 ሃገራትን ዝገበረቶ ክልቲኣዊ ስምምዓት እቲ ሃገር ንስጋኣት ግብረ ሽበራውያን ሓለዋ ገማግም ባሕርን ንምሕላው ንትገብሮ ዘላ ጻዕሪ ኣካልናቱ ምዃኑ ተገሊጹ ቱርኪ ንናይ ሶማል ሓይሊ ባሕሪ ንዳግመ ምውዳብን ንናይ ቁጠባኣ ዞባዊ ንምውሓስን ናይ 10 ዓመት ስምምዓት ፈሪማ ኣላ ቀጠር ብወገና ንናይ ሶማል ፍሉይ ሓይሊ ባሕሪ ብምዕላም ንዕማም ኢማራትስ ንምትካእ መሪሕተራት ትጻወት ኣላ ኣብ ዝቐረበ እዋን ግብጺ ልዕሊ 1000 መካናይዝድ ወተሃደራት ኣብ መቃድሾ ኣስፊር ኣላ ግብጺ ነዚ ቁጽሪ እዚ ናብ 10,000 ንኽትዕብዮ መደባት ኣለዋ እዚ ናይ ግብጺ ምንቅስቓስ ምስ ኢትዮጵያ ምስ ዲጋ ህዳሰን ዘሎ ቅርሕንቲ ከም ሓደ ስልታዊ መንገዲ እንዳተጠቀመትሉ ከም ዘላ ይግለጽ ብፍላይ ግብጺ ናይ ሶማል ሓድነት ብዝብል ስም ብኢትዮጵያ ምብራቃዊ ዶብ ንትገብሮ ወተሃደራዊ ምንቅስቓስ ኢትዮጵያ ንዓመታት ዝነበራ ናይ ጸጥታ ስጋት ዝፈጥረላ ምዃኑ ተገሊጹ ዝሓለፈ ጥሪ ሶማል ምስ ኢማራት ዝነበራ ወተሃደራዊ ስምምዓት ብወግዒ ድሕሪ ምቁራጽን ናይ ኢማራት ወተሃደራዊ ኣማኸርትን ንብረትን ካብቲ ሃገር ምውጻእን ይዝከር መንግስቲ ሶማል ናይ ኢትዮጵያ ህርፋን ኣፍ ደገ ባሕርን ንሶማሊላንድ ናይ ልኡላውነት ሕቶ ንምኽልካልን ክትብል ግዝኣታዊ መሬታን ዝተፈላለየ ናይ ደገ ሓይልታት እንዳካረየ ትርከብ ምንጪ ናቕፋ ፕረስ ካብዚ ብምቕጻሉን ኩብራንን ተኸታተልቲ ፍልፍል ቲቪ እምቢ ንኹናት ንበል ፖለቲከኛ ኢትዮጵያ ጀዋሂር መሐመድ ኣሙሉ ኢትዮጵያ ኩናት ተወሊዑ ክንሱ ሕጂ ድማ ሓድሽ ኩናት ምውላዕ ማለት ምፍራስ ኢትዮጵያ ኪኖ ምኽታል ካልእ ሳዕቤን የብሉን ክብል ፖለቲከኛ ጀዋሂር መሐመድ ገሊጹ ብተወሳኺ መንግስቲ ንህዝቢ ኦሮሞ ከም መጋበርያ ኩናት ክጥቀመሉ ይጽዕር ከም ዘሎ ዝጠቐሰ ጀዋሂር ነቲ ኣብ ሰሜን ኢትዮጵያ ንዝዳሎ ዘሎ ኩናት ከም ድሌት ህዝቢ ኦሮሞ ጌርካ ምቕራቡን ሓደገኛ ንግጭት ብሄራት ዘቃልዕን ምዃኑ ኣጠንቂቑ ህዝቢ ኦሮሞ ባዕሉ ግዳይ ገህሰት መሰላትን ቁጠባዊ ቁልውላውን ኮይኑ እንዳሃለወ ዳግማይ ናብ ኩናት ምጽዋዕ ፖለቲካዊ ምንዝርና ምዃኑ ብምግላጽ ዘላቂ ሰላም ዝርከብ ብፖለቲካዊ ዘተን ፍትሓዊ ምሕደራን ጥራይ ምዃኑ እውን ኣስሚሩሉ ሓርፋፍኮና ከም ኣባ ጨጎራ كلب تغيرك تاريخكم برجرا كلب تغيرك تاريخكم برجرا ካብዚ ብምቕጻልውን ዝተፈላለዩ መደባትና ባኹም ከቕርቤ ደጊመ ሰናይ ምክትታል ቀጺለ ዘቕርበልኩም ኩብራንን ተኸታተልቲ ዘመሰጠትኒ መደብያ ናባኹም ከብላ ምንጪ ንባብና ገመል ምድረበዳ ኮር 491 ክሬዲት ኣሕመድ ዳኒ ዓሰብ عدلي ديمقراسي اسلك بالبرا مدعن كنا بايما هواك سيني نكسر ويني نانو شعب يا قدنا كنابك مثل عفر قالي قران كمال حرات كوكرعي بلصقنا بحرن ودبن ናይ ምውናን ሕቱ የሳኽ ዓለ ይዝበሎ ኩሉ ዓይነት ፈተነታት ካብ ምግባር ዓዲ ኣይወዓለን ዘሎ
ሓደ ካብቲ ብዙሕ ፈተነታቱ ብስም ዓፋር ንዝንቀሳቀሱ ጉጅለታት ብምምልማል ብመንጎዶም ኣብ ዝሰፍሐ ክፋል ግማግም ባሕሪ ዝነብር ህዝቢ ዓፋር ጎበሉ ብጌርካ ኣብ ልዕሊ ህዝባዊ ግንባር ልቡ ኸርሕቕን ቅርሕንቲ ንምግባርን ዝከኣሎ ይገብር ኣሎ ኣብዚ ጉዳይ ንሱ ዝዘንግዖ ሓደ ዓበይ ሓቂ ኣሎ ንምእራም ሰውራ ዝተበገሰ ሓይሊ ማለት ህዝባዊ ሓይልታት ቀዳማይ ወገን ኣብቲ ንሱ ክፈልዮ ዝደሊ መሬትን ዝሓቆፎ ህዝብን ደንከል ምምስራቱ ببحري نزجبر سرحتاتن زأتو دقفاتن أمملاس نطوف تساتفو زنوبرو ازلومي أبغونو كسلف زرليو زول هزبي جماعم بحري دنكاليا مخوانو أب جزيرة ريفرندم أيفال كدموت أمور دنكال أكل إثيوبيا خوينا ختترف نزنبر وديت أفشلو لعلي 9 مئتاويت وانا ناتن زدمت بمريتو ببحرو حد النتون مريح ودبون زي واجه هزبي كم زخونه زي مفلاطيو نخمسز أمسلخ أيوم عفار قالي غوران كمال حرات كوكراعي بمبال زمسلو مالت دليا جمل تماليو حليفوكا لومدا أرحيقيو تقعيزو أبي كي ترخبون مباليو هزبي إرترا بقولت أمو كامريتون بحرون تسألأي أساقيقو برمتو زو حسنات نتزونن أيو شعبيا شعبيا أفريكا مينبو شعبيا شعبيا أغتي دردانو شعبيا شعبيا أفريكا مينبو شعبيا شعبيا أغتي دردانو ممارا نكيانا أبني سرن كبني حسانا دلني كلغن ممارا نكيانا أبني سرن كبني حسانا دلني كلغن ننقع لغيدادي ننداغ غيندو عدلي ديمقراسي يسل كبال برا مدعن كنا بايما هواك سيني نكسر ويني ننو شعب يا قدنا كنابكي شعبيا قتيلون كبرانن تخاتلتي نسرعت قل عبشاشا ازنو ادغفكا صبو غيرا ملእኽቲ እተመሓላልፍ እዋናዊት መደብ ተዘርጊሓላ ኣብ ኤሪትሪያን ሚድያ ኔትወርክ ኣዘ እዋናዊትን ገላጢትን መደብያ أبو حقوي كبوتسو انتي لكا بمبال تسريح زلا بزي بلهي زخونه نؤس ولور إرتراو زيغا سنت بباوي هتسان بيت أب فريوسوس قطمي جرماي تخلي قعداد بأزي بلوتن مروتن زخونه مدبات تدالي اللامو أب إرتريان ميديا نيتورك خيركم كتعزبوا دقيمة بتحتنا يعدم قالك هبتا فيديو ناباكم كبل كتيلكم جن أبزيك حبركم تنحخونا يوتيوب channel كيدكم ناب كل سب شير كتقبروا كتبات صح تساتفوكم من أبركو تخومن أي واحد نداولكو نابزا مدب كبلوكم دقيمة سناي مكتتال كل تيتمل سي أبقى تريو حالا ماي لام كدا انبنقر هنا قرحي أو أهليلة زبط كيزانا سكا بحري إلا كنا قزي كتقر بهامات كادل المدزين تاي كن عادزي عملي كوم اندي ورشاي هرقنا ولدي تقاتير كاموغاي زي هم الجتاي نهدقات زيتيين بواقع مسلي نمنتاي دي عباي أبطالة توعل سلامتاي ديو أبا حقوي عميقو زمهلل أماني كي تألم بعركتي زمحل نولد ولدي كم إلو زغط يقن الليبل عن قري وحلي مسالي وحلم التاللي كبرنا بحرنا دلعو وسيقنا مدب مواعوعي قنزب كي كفلنا عين حداس علم نبقيح بحرنا كتقوم الجميرة سميرو بحرقنا بأنصار زحسوكم ودمتو بمبات أفيو بدمتو ترمبا مراقب تتكيو بيوات تتنحكم سعراتكم كتريو حجيري تكزي ناي تعسان نزازي حماغ نزمنا نرسي يكبرلو صبغ نزفتو دليتو يسمرلو كابتن مشيكنا بعصبة انت بقولوا لنا دقات الليل رجعت كذا
زيوقو أطول منفس كاسرسعو توصلينا على مكسبسعو سقام تنبلي أمرسعو عمشنات كنا زسعو تبدير ملو زي سامو فكيلي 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 قصيلون كبراتن كبرانن تخاتلتي فلفل تي في واناوي حبريتانا بكم كبل دغي مسناي مكتتال منشي اري ميديا بامحرኛ فقرا بኦሮሚ ፋጥበራ ኣብዚ ሳልስቲ ኣካል ናይቲ ኣእምና ደናግር ዝብል ዕላምኡ መራሕቲ ብልጽግና ንወለጋ ምዕራብ ኢትዮጵያ በጽሑ ነይሩ እቲ ከባቢ ማእከል ሓያል ተቃውሞ ስርዓት ብልጽግናን ደጀን ሰራዊት ሓርነት ኦሮሞን እዩ ኣብቲ ተዋስኦ ዝቀረበ መደረ ፍሽለት ተነጽሎ ዓቅሊ ጽበትን ቅብጸትን ናይቲ ስርዓት ዘንጸባረቀ እዩ ኣብቲ ዝተባሃለ ካራ ሒዞም ይመጹኸ ኣለዎ ዕድል ህዝቢ ኦሮሞ ኩምንዝዕዩ ድሌቶም ዝተጋገናዮ ይኣክል ኦሮሞ ክፈላለየ የብሉን ሓደ ንኹን ወዘተ ዝብሉ ይርከብዎም እዚ ነቲ ሓደ እዋን በቃልዕ ኣብ ካል እዋን ድማ ብታሕቲ ክብሎ ዝጸንሐ ደቂ ደቡብ ደቂ ሰሜን ሰማያውያን ኩሻውያን ዝብል ጸወታ በሓዊ ደጊሙ ዘረጋገጸ እዩ ብልጽግና ብስም ህዝቢ ኦሮሞ ክነገድ ተሐላቂ ወካለ ህዝቢ ኦሮሞ ክመስል ብልጽግናን ህዝቢ ኦሮሞን ሓደ ዘይናጻጸሉ ይዛዓይነቱ ምስሊ ክፈጥር እዩ ዝጽዕር ሓጢያቱ ህዝቢ ኦሮሞ ክስከመሉ ምስ ካልኦት ኣሕዋት ኢትዮጵያውያን ከራጽሞ ኣብቲ አንጻር ካልኦት ህዝብታት ኢትዮጵያ ዝወልዑ ባርዕ ከም ፈልጽ ዕንጸይትን ምሕብእን ክጥቀመሉ ይደሊ እቲ ሕልሚ ከምዚ ዝተጠቕሰ ይኹን እምበር እቲ ሓቂ ግን በአንጻሩ ብልጽግና በህዝቢ ኦሮሞ ውን ዝተፈንፈነ እዩ ስለዝኾነ ድማ ሽዕጣን መራሒ ብልጽግና ኣወለጋ ንእሎቱ ዝበነነ فرح سنف سسع نداي زمرها هاجر من تبهان هاي باي أبي أحمد سراويت حرنت أورومو نفتنتات أبي أحمد أولغا بتري زنتسجن زكالع المجلتي شعو أوتيو كالوت بوليتيكنياتات أورومو ون بتماساسالي استسن عدقف نمفتاري زبل رئيتو هيبوم سراويت حرنت أورومو أم مجلتيوم عقمن قططرن كمزلو كرئي نفتحوي حتو هزب أورومو سلماوي مفتحي زقرب كمسل مسكالوت هزبتات إيتوبيا قادماوي متفنان كفتر زهاندسو كونتو متحو واسي كبلو أكالي عمو برقص نايتي أب إيتوبيا زلو كونتات ودعوي مجلتيو قدمي كلتا معلتات كاب أديس أبابا 55 كيلومتر رحقت أبزركب مدبر تعليم مولو سراويت حرنت أورومو زكايدو متكعتي زربح تقاومو خيقات أمو أستات 100 مالشا أورومو تقتيلوم نتيبوتان حتر جزيتو قطاتيرومو أزين بلتسقنا زسنبد معبال أزي مسحب سراويت فدرال كابتي كبابي زفوترو هاقواف كساب كنديت أتاوي سقاطو عبيكم زلو زرقاقتيو سلازي بلتسقنا بأمحرنيا اندا فكر بأوروميفا اندا تبر سلطانو كدحن كناوحن أي كالنيو فيك نقولتنا بدفعت عرفتان اترز عايا شفنا وقعو داندير زعالي قوبية كم سمكا قوبية قوبية كم سمكا قوبية قوبية كم سمكا قوبية قوبية كم سمكا قوبية كبت أفيت ما كمل سخادحري سنكل كلاي بالكا نزحن تخالي صنع كوحوانكا كسات نحاسكا زازين كا يقعزو زقمنا بالكا زقمنا بالكا قولي زينا خرر تغني كان خحال قولي أبقى عسكايا اللي انتي بزوحات قولي اللي لا عدك خان صنعت حمتي قوابور قولي ما مقمدر بحري مقاريات عبور بعد كتاب الحيد فتنة زقاقتان تريد شاملة أخط سبب قصد الوطن
مسحيت كدلي الشلا سماي بحري أيكون أي رقب الكلام اتصد مشاكلك وعنان الله أنا شاب الكاية عالم إلهي با قوبية قوبية بحري قوبية قوبية مدري سلام كيف بركة قوبية بركة خيسة بركة هقر الفاقة قوبية حدر خيرنا بركة كبيدني بركة قوبية وعزة سلي بلا إرتراوي أرام قوبية تاريخ كل بركة قوبية قوبية بحري قوبية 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 بحري قوبية مسحيت كدلي اشتلا سماي بحري يكون الغير غبك الاي تسمى شكلك وعنان با على شعب الكايا على الالهي با قضية قضية بحري قضية قضية مدري قضية قضية بحري قضية قضية مدري سلام كيف بركة قومية بركة خيسة بركة هقر نفاقها قومية حدر خيحنا بركة كبيدني بركة قومية وعزة سلي بلا إرتراوي أرام قومية تاريخ كل بركة قومية قومية بحري قومية قومية مدري قومية قومية بحري قومية كساب بخالق فيديو زملسكم تطعمو سسناي تطعمو دقريمي نعصبات ورقت وورقنيت نهاجراو خبرت زل الماو زخن سماعتاتنا وترو عوتنا حفاش فلفل تي في